ما نحبش نتزوج من بلد عربي، نتزوج قبايلي قبايلي. انا نتزوج، لا لا، نتزوج قبايلي. قبيلي ولا متزوج؟ اه، هكا هكا، ما نقدرش نعيش مع واحد غير من قبايلي. وين قبيلي؟ واش من الجهه؟ قبايلي. بجايه، تيزي وزو؟ L'essentiel يكون قبايلي، mais je préfère من تيزي وزو، من تيزي وزو. Sinon ما تزوج؟ اه. خرا، راني نقولها ألف مرة، هذه ما بقتش دولة، هذه البلاد هذه بلد العمالة وبلد الذل وبلد المخابرات الأجنبية وبلد الدعارة وبلد الفسق. الجزائر من الدول اللي راهم مفسدة العالم العربي، فسدت العالم، مش العالم العربي فقط. لعنة الله على الجيش الجزائري، لعنة الله على حكام الجزائر، لعنة الله على حكام الجزائر، الله يلعنهم واحد واحد، كلاب وسخ خماج. أنا قاعد نشوف الأخبار، شيء يحرق الأعصاب، صهاينة أكثر من اليهود نفسهم. الجزائر هذه خلاص ما رجعت لا بلد اسلامي لا بلد عربي لا بلد شكوبي لا والو، رجعوا يهود 100%. انا قاعد نشوف الاخبار، عييت نشد اعصابي ونتمالك اعصابي، ما.